أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عين زبلام لام زبلام لا ميم زبلام اللام عين زبلام لام زبلام لا ميم زبلام اللام الزينون إن سين زبر الإفسا إنسا نون زبنا إنسانا الزينون إن سين زبر الإفسا إنسا نون زبنا إنسانا علم الإنسان ميم زبر الإف ما لام زبر ميم لام ما لام ميم زبر الإف ما لام زبر ميم لام ما لام يا زبرين يا لام زبر ميم لام يا لام يا زبرين يا لام زبر ميم لام يا لام علم الإنسان ما لم يعلم